باش يمكن ليا ندير سويفي لا كوموند ديالي، اول حاجه خصني ندير وهي انني نراقب لا كوموند بعد ما صيفط لو غوسو وجاوبوني وقالوا لي راه بيان فاليدي. خاصني ندخل الكونت ديالي، دونك نمشي للانترنت وندخل لو سيت ديال ma.oriflamme.com. كنمشي 3 ديال الشريطات كما العاده، كليكي عليهم، نمشي سو كونيكتي، لو كود. دونك ما درنا الكود والمود باس، دونك كنجيو هاد 3 شريطات عاوتاني، كليكي، كنمشي كوموند، كليكي على كوموند، اوتوماتيكمون كتبان ليا historique des commandes. كليك على historique des commandes ونشوف لي كوموند ديالي كاملين. نهبط شويه كنلقى كوموند impayé uniquement ولا تو، دونك سي بريفيرابل ندير تو. الوغ كما تلاحظوا معايا هنا كاينين لي دوني ولكن ما كيبانوش ليا واش يعني واش خرج لهم نيميرو دونفوا ولا لا، ولكن كيبان ليا هاد المونطون امبايي ها هو شتيه. دونك مثلا هاد لا كوموند الاخرى اللي كنت انا غنسول عليها المونطون امبايي ديالها 0 درهم، سافودير مخلصه. دونك هادي لا كوموند ديالي مخلصه، دونك فاليدي. الا بغيت نتاكد انها صيفطات ولا مازال، هنا كنمشي ندير واحد لوبسيون واحده اخرى، كنجي كنطلع الفوق نكليك على 3 ديال النقيطات وكندير فوار فيرسيون اورديناتور. دونك ملي كنديرو فوار فيرسيون اورديناتور الكتبه كتصغر شويه وكيبداو يخرجوا لنا دوطخ ديتاي، لي ديتاي وحدين اخرين كيخرجوا. مثلا كما كتلاحظوا معايا هنا لا كوموند الاولى اللي حنا كنا كنسولو عليها المونطون ان بي ديالها هو 0 درهم، صافي فاليدي. ولكن هنا غادي نشوفو دونك سويفي ديكولي، هنايا كيبان لينا نيميرو دونفوا ديالها. الوغ هداك النيميرو دونفوا ديالها كيمكن لينا بيه ندخلو للسيت ديال الامانه ونشوفو واش لا كوموند ديالنا تصيفطات ولا مازال الى اخره. دونك باش يمكن لينا ندخل للتفاصيل، اول حاجه بعدا كنكليكي عليها هي هاد فيناليزي. بعد ما كنكليكو على فيناليزي كيخرج لنا دي ديتاي ديال امتى لا كوموند دازت. دونك ها هي اوردر كرييتد بالونجلي، يعني لا كوموند تكريات في هاد لا دات مع هاد الوقت. وقتاش elle a été bloquée ça veut dire réservée sur le système مع هاد الوقت هاد النهار. unblocked هو النهار اللي تخلصات فيه لا كوموند. دونك هاد النهار اللي تخلصات فيه مع الوقيته الفلانيه ça veut dire تخلصات، ماشي تخلصات في لابونك وانما تفاليدات في لي سيستيم عند اوريفلام. بعد ما كنخلصو لا كوموند كناخدو لو غوسو كنصوروه كنصيفطوه باغ ميل وكيتفاليدا. دونك هادي هي الوقيته اللي تفاليدا فيها لو غوسو في سيرفيس فينانس. ثم برينتد هو الوقت اللي تامبريمات فيه لا فاكتور ديال لا كوموند. معنى برينتد يعني طبعات لا فاكتور وها خرجات الدراري اللي خدامين في ستوك باش يجمعوا لا كوموند ويصيفطوها. كاينين كذلك معلومات اخرى يمكننا نعرفوها بهذاك النيميرو دونفوا. دونك كنسدو هاد الفناتر، دونك هاد النيميرو دونفوا هذا كنكليكيو عليه تو سامبلومون. مجرد ما كنكليكيو عليه كتفتح واحد الفناتر. هاد الفناتر ما كيخرج منها ما كيخرج فيها والو، ولكن شنو فيها الفوق ملي كنكليكيو هنا كنلقاو في الاخر ديال اللين كنلقاو النيميرو دونفوا ديالنا ها هو. كنهزوه
ندوزو بهاد الطريقة هادي، نسيليكسيونيو بوحدو، كنديرو كوبي، كنمسحو ديك الزيادة وكنخليو غير لو سيت بوحدو، يعني في انتظار لان اوريفلام كتوجد باش تقدر دير لو لين ديريكت، مي بور لانستون عندنا غير نيميرو دونفوا يمكن نخدمو به. دونك كنمشيو لو سيت، كندخلو كنجيو سويفي ان نوفو في لو سيت ديال لا بوست. دونك كنجي هنا كنحطو نيميرو دونفوا ديالنا، كنديرو اجوتي، مفيش شي، كيخرج لنا لي كوردوني او التفاصيل ديال هذاك نيميرو دونفوا اللي هو عنده علاقة بلا كوموند ديالنا. دونك ها لا كوموند، لو كود ابار ديالها، ها لا دات دو ديبو، يعني هي اصلا تحطات في هاد لا دات عند، يعني هنا كنهضرو على لو سيستيم ديال الامانة اكسبريس اللي تابع على لا بوست. الامانة خدات لا دات، خدات لا كوموند في هاد لا دات وليفراتها في هاد لا دات، الستاتيو ديالها ليفري، صافي ديال غادي تخادت هاد لا كوموند وفين سونتر دو ميساجي دو ستات. ولكن الا بغينا تفاصيل اكثر يمكن نكليكيو على هاد اكسيون هادي شي، ملي كنكليكو عليها كيخرج لنا تفاصيل اكثر. من بين هاد التفاصيل مثلا الوقت اللي دخلات فيه لا كوموند، لو كيكونوا غير لا دات، دابا كيقدر حتى الوقت مع 12 الليل. دونك لو ستاتيو ديالها هو هنا، نيميرو دو تراكينغ اللي هضرنا عليه الى اخره. بهاد العمليه كيمكن لينا نعرفو لا كوموند فين وصلت.